النهارده اول مره شركه سمارت بروبرتي هننزل نعمل جوله من جوه العاصمه الاداريه بعد العشاء بالليل. تقدر تبص على كل المواقع. العاصمه نورت. حضرتك دلوقتي بتتحرك على محور محمد بن زايد الجنوبي، محور محمد بن زايد الشمالي، هتخش هتشوف البوابات زي ما انت شايف، هتلاقي مسجد الفتاح العليم منور. هتتحرك معايا هتلاقي البرج الايقوني منور، هتلاقي فندق الماسة، هتلاقي الكاتدرائيه، هتلاقي الوزارات نورت. الفتره الجايه هيبقى في سكان كمان هيقدروا يسكنوا جوه العاصمه الاداريه الجديده. فاللي فاكر ان العاصمه الاداريه الجديده هي صحراء، لا، العاصمه الاداريه الجديده هتشتغل وهتشتغل اسرع ما كنت تتوقع. فتره صغيره هتصحى هتلاقي ان العاصمه ساكنه، وهتلاقي ان المحلات التجاريه والمكاتب الاداريه بدات تشتغل، وهتسمع اسعار مختلفه تماما عن اللي بتسمعه دلوقتي. انت النهارده بتسمع سعر متر 70,000 جنيه اداري قدام البرج الايقوني و80,000 جنيه اداري. بكره هتسمع 120 و130 و140. انت النهارده بتسمع طريقه دفع على 6 سنين و7 سنين و8 سنين. وبكره ده قريب قوي هتسمع ان انت بتدفع كاش، وهتسمع ان ارقام بتتضاعف. فدلوقتي فعلا فرصتك قبل الافتتاح على طول. النهارده كنا مع شركه العاصمه الاداريه الجديده في افتتاح اول مول تجاري اللي هو مشروع جراند سكوير. شركه العاصمه الاداريه الجديده اعلنت بانتقال 10 وزارات، وفي شهر مارس الجاي هيتم اكتمال كافه الوزارات، هتكون شغاله بكل الموظفين وبكل وسائل المواصلات. فالوقت في العاصمه الاداريه الانشاءات بتجري بسرعه. فالحق اشتري ليك مكتب اداري، الحق اشتري ليك محل تجاري. دور ان انا بنزل لك على ارض الواقع صبح وليل، بحيث ان انا اوضح لك افضل الفرص الاستثماريه الحقيقيه اللي على الشوارع الرئيسيه، سواء محور محمد بن زايد الجنوبي، محور محمد بن زايد الشمالي. بنزل اتفرج اشوف لحضرتك الشركات اللي بتنفذ على ارض الواقع. النهارده هتفرج على جوله بالليل جوه العاصمه الاداريه الجديده، والعاصمه الاداريه الجديده بالليل احلى بكتير من النهار. قول اللي انت عايزه. والله احنا النهارده لما جينا وبصينا طبعا على الاضاءه الجميله اللي في البوابات، يمكن الكاميرا المفروض ان هي هتلف معانا كده. بصوا حضراتكم شايفين الجمال، يعني ده ما كانش موجود من مده. فدي طبعا كلها بتبقى تجهيزات لما قبل الافتتاح. 1 مارس هتبقى كل الوزارات اتنقلت بشكل رسمي مسجد الفتاح العليم، وطبعا زي ما حضراتكم شايفين برضو كده في الصورة. فيعني طبعا بقولها بقالي اكتر من 2 سنين، اشتري في العاصمة، اشتري وانت مطمن. مستقبل مصر هنا. اشتري شقة لأولادك مع مطور محترم، اشتري في مكتب لأولادك او مكتب انك برضو تقدر انك تستثمر فيه مع مطور كويس عنده انشاءات، محل تجاري برضو تقدر برضو انك تستثمر فيه في افضل المشروعات اللي احنا بنرشحها دايما للعملاء. واحنا ما بنشتغلش، انا والمهندس محمود ما بنشتغلش غير على افضل الشركات اللي فعلا بنكون واثقين منها، واحنا نحط فيها فلوسنا قبل العميل. وان شاء الله ربنا دايما يجعلنا عند حسن ظنكم. بوابات العاصمه الاداريه من على محور بن زايد الجنوبي زي ما حضراتكم شايفين. هسيبكم بقى مع الشكل الجميل اللي انتوا شايفينه دوت، ونتمنى دايما ان احنا نكون عند حسن ظنكم. واللي محتاج انه يعرف اي تفاصيل عن افضل المشروعات في العاصمه يقدر يكلمنا سواء من داخل مصر او من خارج مصر. واعمل دايما سبسكرايب للقناه بتاعتنا على اليوتيوب وتابع كل الجديد، وان شاء الله عند حسن ظنكم. شكرا. يقفل خليك. انا على المحور المركزي، ده فندق الماسة، ده فندق الماسة، ده المحور المركزي اللي بيدخلني على ميدان الحي المالي والحكومي ومنطقة البنوك ومنطقة الوزارات. ده من أهم المحاور اللي في العاصمة، وبيقع عليه طبعا فندق الماسة اللي قدام حضراتكم. ده يبقى فندق الماسة. عندي المنطقة اللي على يميني دي تبقى منطقة التنزه والتسوق اللي فيها المولات التجارية. والمبنى ده يبقى مبنى شركة بيراميدز، يبقى بيراميدز مول. وطبعا زي ما حضراتكم شايفين الهيكل الخرساني بتاعه كله بالكامل خلص، وهيبتدوا ان هم يشتغلوا في التشطيبات
الخاصه بيهم. وطبعا شركه بيراميدز من الشركات اللي ليها طبعا حجم انشاءات قوي جدا في العاصمه، ومن اكبر الشركات اللي العملاء بتثق فيها. ده فندق الماسا، وده يبقى لافايت مول. بيراميدز مكتوبه في كل حته. طبعا زي ما حضراتكم شايفين اهو، شركة بيراميدز هتلاقي طبعا عاملة النهاردة الافتتاح الخاص بمشروعها جراند سكوير، وده يبقى أول افتتاح لمبنى في العاصمة الإدارية. فطبعا عاملة شغل كبير جدا. هي بصراحة من الشركات بصراحة اللي بتعمل في صمت، يعني إحقاقا للحق والله من غير ما جاملها. شركة إنشاءاتها هي اللي بتتكلم، يعني في الكومباوندز السكنية اللي اتسلمت للعملاء في منطقة الار 7 عاملة تشطيبات على أعلى مستوى. المشروع بتاع الجراند سكوير معمول التشطيبات بتاعته على أعلى مستوى في مدينة الجلالة برضو. ده يبقى الميدان، ده ميدان الحي المالي والحكومي، وده البنك المركزي زي ما حضراتكم شايفينه كده. يعني دي جولة بالليل بقى، أنا على طول بعمل جولات الصبح، فقلت أما أعملها بالليل عشان حضراتكم تشوفوا الأمور عاملة إيه بالليل في العاصمة الإدارية. بص عمرو دياب شغال اهو. والله أنا بحب دايما أعمل كل الجولات كل ما أنزل، عشان كل العملاء طبعا وكل اخواتي يعني الكبار اللي بيتفرجوا على كل فيديوهاتنا يبقوا شايفين كل حاجة صبح او ليل. عامل ايه؟ انا كده في قلب الميدان بتاع الحي المالي والحكومي. طبعا في مشروع قوي جدا طبعا نازل ان شاء الله في نص شهر 2، هيبقى مشروع شركة ارك بلان. وده انا قلت لعملاء عندي طبعا بيتواصلوا معايا وهم منتظرينه طبعا، لانه هيبقى من المشاريع المحترمة جدا وليهم سابقة اعمال. ده يبقى البنك الاهلي، دي منطقة البنوك، وهنا دي على طول اللي قدامكم دي تبقى منطقة الوزارات. انا ما زلت على المحور المركزي. ده المشروع بتاع روك كابيتال. طبعا من المشاريع القوية جدا ولوكيشن قوي جدا. وده يبقى الميدان اللي في التقاطع المحور المركزي مع محور الرئاسة. انا دلوقتي داخل على محور الرئاسة. شفت ام كلثوم؟ شغالين ام كلثوم. مصر بتتكلم يا اسلام ان شاء الله. ده محور الرئاسة، عليه طبعا ساحة الشعب، عليه طبعا القصر الجمهوري، الحدائق الرئاسية، البنوك، مقرات للشركات الكبيرة في مصر خدت مقرات ليها ومباني اتعملت ليها هنا. عليه طبعا الوزارات. ده من اهم المحاور اللي موجودة في العاصمة. هو في الشكل ولا